أخبار المغرب، أهلا بكم. وهذه أبرز العناوين: استنفار أمني أمام حاوية للأزبال بطنجة. وإلى التفاصيل. أعاد العثور على عدد من المواليد الرضع في الآونة الأخيرة بشوارع المدينة، خاصة في أماكن رمي القمامة، ظاهرة رمي الرضع وحديثي الولادة وتخلي عنهم من طرف أمهاتهم إلى الواجهة في مدن الشمال. بشارع سيدي محمد بن عبد الله بطنجة عثر مواطنون زوال يوم الخميس على جثة رضيع حديث الولادة مرمية داخل حاوية للأزبال. وأفاد مصدر لجريدة اليوم 24 بأنه جرى اكتشاف جثة الرضيع من طرف أحد المارة الذي قام بإشعار المصالح الأمنية التي انتقلت إلى عين المكان رفقة عناصر من الشرطة العلمية والوقاية المدنية التي عاينت جثة الرضيع وقامت بإجراءاتها القانونية المعتادة، وبتعليمات من النيابة العامة المختصة والتي أمرت بفتح تحقيق في النازلة لتحديد هوية والدة الرضيع. تم نقل جثته إلى مستودع الأموات بمستشفى الدوق دي طوفار في انتظار معاينتها من طرف الطبيب الشرعي. وتجدر الإشارة إلى أن تخلص الأمهات من مواليدهن في الغالب يكون خلال الساعات المتأخرة من الليل، بحيث يعمدن إلى وضعهم قرب حاوية القمامة بهدف أن يعثر عليهم عمال النظافة في الساعات الأولى من الصباح، إما أحياء أو جثث هامدة. كما أن استفحال هذه الظاهرة يعود إلى الجانب المادي للأمهات اللواتي يتخلصن من مواليدهن وهن في الغالب عازبات يكابدن وضعا اجتماعيا مزريا أو نتيجة العلاقات الغير